السلام عليكم اخاوتي. خاوتي، اليوم رانا جيناكم موضوع جديد وراها لحقت لي الهون منه، surtout كي يطيح عليا الليل مع خويا فارس. بارطاجوا لنا الفيديو هذا، بارطاجوا لنا الفيديو هذا le maximum، le maximum يلحق وتشوفوا الناس كامل ونستفيدوا من بعضنا. هذه الفائدة لينا احنا، للناس اللي راها تسوق وتسافر وتشد الليل. يروح. خاوتي، اليوم جينا نهضروا على الضوء تاع الضباب. انا ما نعرفش نهضر بالفرنساويه، انا نهضر بالعربيه. الضوء تاع الضباب اللي يجي هنا خاوتي، الضوء هذا تاع الضباب هذا، la maison كي صنعاتو، اللي صنعوا داروا تمشي به في الضباب ولا في ال fond sable. صح فارس ولا لا؟ هذاك هو، إيه. كاينين جماعة الكيران، كاينين جماعة الشاكمانات، كاينين جماعة الماستر هذوك، كاينين جماعة الجاك carré، كاينين بزاف. وكاينين اللي زادوا في الطين بله، جماعة الكيران اللي راهم يهبطوا للصحراء. انا نهضر على الطريق اللي راني نمشي بها، جماعة الكيران اللي راه هبطت للصحراء، الهيجر doublé هذيك. الهيجر doublé ذيك. وكاينين جماعة الشاكمانات. حطوا هنا الضوء، حطوا هنا في الكافي، ها الضوء صنعت لك la maison، صنعت لك الضوء هذا. ما قالتلكش دير projecteur هنايا، فهمتني؟ انا كي نتكروازا معاك ونسينيالي لك بال code-phare، راني ما قلتلكش شط نح عليا ال phare، راني على بالي باللي راك تمشي بالكود يا، وقلت لك طفي عليا هذا الضوء اللي راك حاطه هنا، هذا الضوء اللي راك حاطه هنا، قلت لك طفي عليا. الطريق هذه راه فيها الكبير، فيها اللي قاصر من عينيه، فيها اللي مريض بالسكر، فيها الناس كاملة راك تمشي فيها. يعني تايا كي تشوف فيا نشعل لك في الضوء code-phare code-phare وتحقر فيا، علاه؟ خافوا من ربي، خافوا من ربي، surtout جماعة الشاطمانات وجماعه الكرام اللي راهم يهبطوا للصحراء. زيد اكدنا على جماعة اللي تكونيكتي تمشي. والجماعة اللي راه تكونيكتي في الطريق، تجي تكونيكتي في الطريق، عيبي عليكم الناس يا خويا. قاري بجهة ولا سرح لي طريق، يشوف كاميو كيما هذا طالع للعقبه، سرح الطريق للسيد، خليه يروح وكونيكتي القدوه. واحد ما قابضك على ال connexion، كونيكتي القدوه. نشكرك. الحاجة اللي راه لحقتني هون، الضوء تاع الضباب اخاوتي، يا خاوتي، الضوء تاع الضباب. كاينين ناس، كاين واحد génération راهم يدوروا فيه في الفيلاجات مشعل زوج لتحت وزوج الفوق. علاه جماعة ال MAN زوج لتحت وزوج الفوق؟ علاه الحقره هذه؟ علاه ال MAN وال Renault عاليين؟ راك عالي عليا، راك عالي عليا كي تطلق فيا اربع ضواو. علاه ما تخافوش ربي؟ علاه؟ اقسم بالله قال الواحد كي تطلق فيه الضوء هذاك يخنفس، الواحد يعود يروح ويجي. ونطلب هذا يعني من السلطات العليا اللي راها في يديها الحكم، شوفوا ديروا لهم حل، ديروا لهم حل كيما دير les procès على la ligne continue، دير les procès على التليفون نهضر. حتى هذا الضوء هذا لازم تدير له procès عليه. انا كان جا كاميو ولا زوج ولا ثلاثة نقدروا نحبسوهم ونهضروا معاهم ونتفاهموا معاهم، بصح هذه راها ضارة وراها قوات لدرجة ما تصورش. واللي راه مش مصدقني ولا حاجة يكابتي في الليل ويشوف بعينه، يقبض الطريق ويشوف بعينه واش راه صاري. بارك الله صح فيك. ولا راني خويا. غلط اخويا؟ بارك الله فيك. والله ونشكرك الشكر ضرونا نشكرك لدرجة ما الشكر تصورش. الجزيل على المعلومة هذه، بارك ربي الله. يجيب الخير. عندنا واحد اليومين ولا تلاقيت انا وبرايجي من صحاب الروانه ذوك 304 هذوك اللي هبطوا الوادي سرجوا البطاطا. تحسبني بربي يا فارس قي بانت لي la base جاية، la base تاع تريسيدي جاية لقيتني هي من فوق، من فوق ومن تحت. اقسم بالله واحد برايجي، اقسم بالله قي بانت لي la base جاية تمشي، سبحان الله. ساعدوا رواحكم يا جماعه، طريق والله ما ترحمك. شفت ضربه l'accident تاع بيرنام هذيك، والله نقسم لك بالله. علاه تاع اليوم، تاع تقرة اليوم. كارثة عظمى. نطلب من السائقين برك يساعدوا رواحهم برك، حفظ والسلامه، تجيك في ساعة retard ولا زوج سوايع اخويا، ربي ورحمته. وسمحوا لنا خاوتي، يا ما يعني هذا راه الواحد راك شغل الافادة هذه نستفيد منها. انا بالك راني غلط، بالك انا راني من الناس اللي راه غالطه، بالك خويا راه غلط. هذه راه فايده لينا كامل وبارك الله فيكم. وهذه الهضرة نتاعي انا هذه راه يفهمها واحد شيفور يبات يحك في الليل، ميش يفهمها واحد شيفور يبات يدور في ال village تلحق 10 تاع الليل يدخل يهز رجليه. والسلام عليكم.